ايديك مش لإلك، ايديك مش لإلك، ايديك هيك. انتبهي لها، كمل please. ليش مبسوطة هالقد؟ ليش حكمتك الفرحة؟ وشو ما بدك؟ حبيت حالي كثير. وينه رافائيل؟ بالاردن رافائيل. لا ما جاوب. وينه رافائيل؟ ليك وين رافائيل؟ يعني شو بيقولوا؟ يعطيها معنويات لانه على طول بيدافع عنها. حنان، لأول مرة فيني أقول إنه فهمت ال performance تبعك، يعني j'ai compris ce que tu as fait على ال prime prime يعني. Prime prime voilà. بيقولوا بدي احكي على الواطي لما يطلع صوتي بضحك، مش معقولة. هون ظابط صوتي، احكي هون ما عليه. حنان اللي عملتيه حلو. ليش عم تطقشي بعدين؟ عصبتيني، وقفي. Not bad، حلو. هلا الظابط معك هو اللي مريحنا، اذا بدك احنا عم نحضرك وعم مبسوطين فيك، الطبقة واطية. يعني تبين انه فيك تغني هون بس. هون حلو. هي هي الغنية يعني. ما فيها تكون اعلى الغنية، هي طبقه واطية. بس انا tune ي هيك يعني. ايه اعطوك اياها هيك، بس مشان هيك زبطت معك. Okay الحمد لله. برافو. بس بده على طول بده حد يغني safe يعني انه هيك زبطت. ما الغنية هيك انه ما في عالي بقى كثير، ما كنت بقى يعني ابدا، مش هذا مش منطق، واحد بيغني بطبقه مرتاحة ليغني صح، انه قاعدين ايدي على قلبي كل الوقت انه هلا ايه لا والله زبطت هيك يعني. يعني ليه بدك تعيشيني هيدي المرحلة؟ حللت انا انه زبطت معك بهالغنيه بس لانه الطبقة واطية يعني مناسبتك، بس انا بدي شيء منك زيادة. اكيد بس تحسنت. طيب ليه عم تسبقيني؟ انا ما قلت تحسنت. ولا انا فيني اقول انك غنيتي حلو، اللي بعرفه عنك ما يعني ما كنا عم نحكي بالكارثه وكذا، هلا صرنا حلو انه بطل كارثة. لا بس حلو حلو بالمعنى الايجابي، مش عم بتساءل عليكي، بس بدي شيء زيادة حنان يعني. ان شاء الله. انا بتعرف شو بحب؟ حلوة كلمة ان شاء الله، لانه بالنهاية لا اكيد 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 ايه بحب كلمة اكيد. اكيد.